إلهي أوسع فضلا وعظم حلما من أن تقايسني بفعلي وخطيئتي، فالعفو سيدي سيدي سيدي. اللهم اشغلنا بذكرك واعذنا من سخطك واجرنا من عذابك وارزقنا من مواهبك ونعم علينا من فضلك وارزقنا حج بيتك وزيارة قبر نبيك. صلاتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك عليه وعلى أهل بيته إنك قريب مجيب. وارزقنا عملا بطاعتك وتوفنا على ملتك وسنة نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، اجزهما بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنسنا وصغيرنا وكبيرنا وحرنا ومملوكنا. كذب العادلون بالله وضلوا ضلالا بعيدا وخسروا خسرانا مبينا. اللهم صل على محمد وآل محمد.